أعذب الألفاظ في لغتي ويا أجمل حروفا في معانيها. الله يا أمتع الأسماء كم سعدت نفسي وطاب سروري حين أرويها. الله أنسي وبستاني وقافيتي. الله يا سلوة الدنيا وما فيها. الله يرتاح قلبي حين أسمعها وحين أبصرها نقشا وأمليها. الله فيها إجاباتي وأسئلتي ومن معاني الرضا والحب صافيها. الله فيها بياني بسمتي طربي مشاعري عاجل البشرى وماضيها. الله حبي وسلواني وما فتئت روحي مدى العمر في شوق تغنيها. الله إن جاءت الدنيا بضائقة فألجأ إليه برحمته يجليها. الله تهتز أرها الله تهتز أرواحا لهيبته وترتقي وهي جبلة في مراقيها. الله الله كم لله من أثر في مهجتي أي أوزان ستبديها. الله أجمل ما نتلوه وأحسن ما يروي ضمائرنا طهر ويسفيها. الله ما رتل الوجدان روعته إلا وأمسى قرير النفس راضيها. الله تبتسم الآمال ويشرق في أرواحنا النور إذا نادى مناديها. الله تسمو الهائمين به وينتشي كل صب عند حاديها. الله بيتا من الرضوان أودية سلسالة تطرب الأرواح تحييها. الله نور سماوي يهيج الأنفس العطشة ويبكيها. الله يا سلوة القلب يا أملا يروي المحب أفانين المنافيها. الله يا أحرف الإجلال ليس له من أحرف في مزاياها تضاهيها. الله يا عبر هذا الكون يا مددا يفيض لطفا وإحسانا وتنزيها. الله اسم تسمى به فكان كما أراد يعين يعبق إجلالا وتأليها. يعبق إجلالا وتأليها.